هذا اللولو الزين، ها شلون سعره حبه؟ 300 يابا، هذا سعره 300 يعني يطلع $250 تقريبا. هذا متواجد في سوق بعقوبة. هذا شلون سعره؟ هذا روكي. هذا ورقتين. روكي هذا سعره ورقتين. هذا سعره ورقتين قفل؟ لا بمجال. بمجال سعره ورقتين. روكي. هذا شو اسمه؟ ها؟ لولو. لولو زعلان علينا يابا. يشرب ماء عطشان. تعال روكي. تحياتي لك وان شاء الله. هذا شنو نوعيته؟ هذا بزون. هذا البزون الزين. هاي البزونة القشمة يابا، هاي زعلانة علينا نايمة. شلون سعرها هذه؟ هاي 150. هاي سعرها 150 يعني يطلع $125 عراقي. دولار. لولو؟ لولو هسه يلا صحت من النوم. ولا بول. هذا البلبل العراقي سعره. اها. هاي سوسو. سوسو. شلون تحكي يعني؟ شو احكيها هسه بتجاوبني؟ هي تحكي من كيف؟ اها سوسو. هاي الدندن هي من هاي شلون سعرها المينا؟ هاي 150 ألف. سعرها $150,000 يعني $125. هاي بلابل الأليف. هذا البلبل الأليف طبعا سعره $75,000 يعني تقريبا يطلع